عسلامة، مرحبا بكم في zapping بنت بوها. اليوم باش نحاول نبرد على قلوب برشا عباد واولهم قلبي انا. donc عندي quelques remarques على المسلسلات التونسية في رمضان السنة. اول remarque هي اقتراح en fait، ماذا بيا نقترح على المسلسلات التونسية كيما يجيبوا مديرين تمثيل، ما نعرفش انا، مثل الغول عاطف بن حسين، ماذا بيا زادا كان يجيبوا quelques orthophonistes يعلموا الممثلين وخاصة الممثلات اداب النطق ومخارج الحروف، خاطر sincèrement كيف كلمة تاكل شطرها ولا تلحنها ولا حتى تحكي هكا يسرب فينا، مش معناها لك فينا ولا زيك العزيز اكبس يرحم بوك به. بالنسبة لل remarque الثانيه، عندي remarque على شو اسمه هو كتاب، لا حتى كتاب ما جي، School 2، voilà. بالنسبة ل School 2، والله مش مشكله، ما عندي حتى مشكلة مع البلوندات، ساعة نحبهم على الاخر، اما ماذا بينا مش اصفر عظمه، donc ça choque على الاخر. ذي ال remarque الثانيه. بالنسبة لل remarque الثالثه، شنو حكاية les dodanes يا اخي؟ فضحتونا بالبوتوكس اللي هذه بين كل dodane و dodane عندها dodane، كعابر كعابر الشي عليها، كمان حط فيها ابره الترشق، calm down. به، بالنسبة لل remarque الرابعة، الحقيقة عيب شوية يعني نعمل remarque على عبد كبير هكا وعنده تاريخ، اما الحقيقة حاجة حزت في نفسي قال الراجل على الاخر. ممثل كبير كما توفيق العايب، سامحوني، راجل عنده تاريخ وعنده مسلسلاته، يعملوا له دور نص البيس. علاش تعب؟ قال الراجل لين الخسارة. علاش ما جبتوش واحد حاضر باش من غير ما اسميكم عادة.